السلام عليكم، شخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده. فيديو جديد، وصفه جديده مع عيوش ان شاء الله غنوجدوا انا وياكم الكتف في الفرن. وكذلك هذا الرز على الطريقه السعوديه كيجي اكثر من رائع. قولوا بسم الله وندوزو نشوفوا الطريقه. عندي هنايا كتف تاع الغنمي كما كتشوفوا ما شاء الله، راه كلكم موجود عندكم اللحم تاع العيد. ضروري يكون فيه شويه الشحم باش ما يجيناش ناشف. غنحتاجوا ليه بعض الفصوص تاع الثوم، المنسمات اكليل جبل وزعيتره. عندي هنا بصله مقطعه على هذا الشكل، وعندي ملح الخشن او الملح البحر الخشن مع قليل ديال الحار اليابس، وكذلك الابزار الخشن، الابزار الاسود الخشن. كنحاولوا اننا نديروا افتتاحات في هذا اللحم ولا هذا الفخاد ولا الكتف ولا نص حولي ولا حولي اللي عندكم، ولا غير قليل ديال اللحم راه هو كافي. الا درتو بهذه الطريقه هذه كيجي اكثر من رائع، مثل اللي كتاكلوا في المطاعم. كنحاولوا نديروا فيه افتتاحات وكندخلوا ديك الثومه في دوك الافتتاحات اللي كنديروا. كنا كنعرفوا ان اللحم ديال الغنمي كيكون مجهد شويه مع الثوم وهاد المنسمات، كتهرس ليه ديك الجهد ديالو. كما كتشوفوا كنحاول انني نفتح فتيحه كبيره شويه وندخل داك الفص ديال الثوم لداخل. والثوم مقدار ديالو كيرجع على حسب المقدار ديال اللحم او الكبر ديال حجم ديال اللحم اللي عندكم. الطريقه سهله، ديروا فتيحه ودخلوا ديك الثومه مزيان لداخل في هذاك الفخاد ولا كتف كما قلت. كما كتشوفوا كنديروه في اللحم كله. الا كان عندكم فخاد من اللور ومن القدام كذلك كتحلوا اللحم ديالكم وكتدخلوا داك الفص تاع الثوم. حتى دوك الفتيحات ملي غنديروا الملح ونديروا الابزار كيدخل لداخل هذاك الملح والابزار وكيعطينا اللحم منسم. وهاد الطريقه هذه هي اللي كيعتمدوا عليها اخواننا الترك في التبخير ديال اللحم ديالهم ولا في الشوي ديال اللحم الغنمي ديالهم. كيديروش فيه بزاف ديال العطريه والمنسمات وداك الشيء لا. هنا من بعد ما دخلت هذاك الثوم كله كنديرو لا الملح ديال البحر الخشن اللي مخلط مع قليل ديال الحار اليابس، ماشي حاره هذه، غير هي كتعطي واحد النسمه زوينه للحم. صافي من بعد ما درت الملح ديالي للحم كله كندير شويه الابزار كذلك الابزار اللي هو خشن. كنديروا واحد الماساج مزيان باش تدخل ديك الملح والابزار لداخل في اللحم ديالنا، وغنحطو على جنب باش حتى يشرب لينا داك الملح والابزار واحد المده تاع 3 دقائق. هنا غنديروا واحد الحركه اللي هي مهمه بزاف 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 البنات وكنأكد عليها. كناخذوا ورق تاع الزبده كنديروه في الماء، ناخذوا جبانيه ونديروا فيها الماء بارد وكنديروا فيها داك ورق الزبده، كنفزقوه مزيان وكنعصروه مزيان من الماء. هذا هو اللي غدا نديرو فيه اللحم ديالنا. كناخذوا بابي الومنيوم، كناخذوا ورق الزبده اللي فزقنا وكنفرشوا هذوك المنسمات. هاد الحركه زوينه بزاف كيديروها بزاف تاع المطاعم هنا التركيه باش كيخلي داك اللحم رطاب وهشيش. كنفرشوا المنسمات وهذيك البصله ديالنا وكنعاودوا نحطوا اللحم ديالنا ونغطيوه بالمنسمات اللي عندنا. وهذيك البصله الحمراء كتعطي واحد اللذه حتى هي زوينه وكتهرس لينا كذلك الجهد ديال الغنمي. بغيتو ديروه حتى البقري لهاد الحركه ديروها، هي غياخذ لكم بقري واحد الوقت طويل في الفران. من بعد كنغطيوه مزيان هذاك الفخيض ولا اللي عندنا، كنغطيوه مزيان بداك الورق تاع الزبده وكنغطيوه بالبابي الومنيوم. ضروري نغطيوه مزيان باش منين ندخلوه الفران هذاك الهواء اللي كيتكون لينا لداخل نتاع اللحم يطيب لينا الغنمي ديالنا. صافي من بعد ما غطيته مزيان او قمطته صافي وغندخلوه الفران. بغيتو تحطوه على الشبكه ديال الفران، بغيتو ديروه صينيه بحال هذه لكم نتوما الاختيار. هنا غندخلو الفران على درجه الحراره 250 في الساعه الاولى. من بعد غنقص درجه الحراره حتى ل 200 ونخليه يطيب على خاطره. هنا غنبداو نوجدو ان شاء الله الرز على الطريقه السعوديه او المطبخ السعودي. دائما كنصحكم البنات انكم تستعملوا هاد السمن هذا اللي كيكون خفيف بزاف وكيعطي واحد اللذه زوينه في الاكل. غنحتاجو منه 2 معالق كبار، غنحتاجو نص تاع بصله مقطعه حمراء،
وكذلك نحتاج بعض المنسمات اللي بحال الهيل الأسود، الهيل الأخضر، ورق الغار، عود السوس، عود من القرفة، نجيمات، قشور البرتقال الجاف، وكذلك بعض الحبيبات من القرنفل. صافي كنحطوا هاد المنسمات كلهم مع هاد البصل، ونخليوه يتشحر مزيان كما كتشوفوا معايا حتى دبلات لينا البصله، وهادوك المنسمات كلهم طلقوا لينا في داك السمن ومع البصله. دابا غنزيدوا ملعقه كبيره ديال معجون طماطم. ضروري تجربوا هاد الطريقه، راه زوينه بزاف. شحروا هذاك معجون الطماطم مع البصله ودوك المنسمات، كيعطي ألذ اكثر للرز ديالنا. كنخليها واحد الوقت قليل، يعني 2 دقائق حتى ل3 دقائق، حتى كطلق لينا داك الطماطم ديالنا في البصل وفي داك السمن. من بعد كنضيفوا الرز الكميه على حسب الافراد العائله ديالكم. يعني هنا استعملت الرز بسماتي. كذلك هاد الحركه هذه اللي كندير انايا، كنشحر ولا كنحرك هذاك الرز مزيان في داك الزيت ولا داك الزبده ولا السمن اللي استعملت، حتى كيشرب ليا مزيان ديك السمنه هذيك. عاد كنضيف المنسمات ولا العطريه ديالي. هنا عندي ملعقه صغيره ديال 7 بهارات، ملعقه صغيره ديال الابزار الاسود، وقليل من الملح، ودرت شويه ديال الزعفران الحر مع قليل ديال الماء كذلك. ومن بعد شحرتهم شويه وضفت عليه الماء الكافي اللي غيطيب ليا هذا الرز. صافي كنغطي عليه ونخليه يطيب على خاطره. من بعد ما بدا كينشف ليا الرز كما كتشوفوا، راه مازال ما طاب، بدا كينشف، غنضيف عليه واحد المكون اللي كيزيدو للذة اكثر، هو الجزر. هنا الجزر عندي انا حكاه بالحكاكه الرقيقه كما كتشوفوا. كنضيفوه على هذاك الرز اللي بقات ليه تقريبا دقيقه حتى 2 دقائق. ما كنضيفوش في الاول، كنضيفوه حتى الاخر. صافي غنغطيو على الرز ديالنا وغنخليوه يكمل الطياب ديالو. من بعد ما طاب اللحم كما كتشوفوا، دازت 2 ساعتين ونصف في الفرن، اللي خلينا درجة الحرارة في الساعة الأولى 250 وساعة ونص الأخرى درناها على 200 كما كتشوفوا معايا. هاد ورق الزبدة كيلعب دور كبير كبير، والحركة اللي درنا ورق الزبدة في الماء كيخلي اللحم ديالنا بحال الزبدة كما كتشوفوا. هنا غندخلو الفران واحد شوية تيتحمر من الفوق، صافي ونخرجوا. شوفوا ما شاء الله. من بعد ما وجدوا الاطباق ديالنا كما كتشوفوا كيجي الرز ما شاء الله. كما كتشوفوا كيجي زوين وكيجي حبه حبه، ما كيجيش لاصق. ضروري من الحركه اللي قلت لكم في الاول تشحروا هذاك الرز مع الزبده ولا الزيت ولا السمن اللي عندكم هو الاول، عاد تضيفوا الماء. وشوفوا الجزر كيفاش كيبان في هذا الرز ديالنا، كيعطي واحد اللذة زوينة. واللي ما باغيش يضيف الجزر يقد يضيف العنب المجفف. هنا نضيف عليه واحد شوية ديال البصل المقلي المحمص، وكذلك الكاشونات. نتوما عندكم الزبيب ديروه من الفوق، عندكم اللوز، اي حاجه بغيتو ديروه ولا تخليوه غير هكاك راه كيجي ألذ. واللحم ديالي من بعد ما خرجته من الفران كما كتشوفوا ما شاء الله. شوفوا كيفاش كيجي احسن من تاع المطاعم. وما نساوش هذيك البصيله اللي درنا في الاول، كتجي حلوه وكتجي زوينه الصراحه. كنضيفوها على اللحم ديالنا. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي. شوف الطريقه اللي قلت لكم البنات جربوها وغتشوفوا. عندكم حولي، عندكم نص حولي، عندكم فخاد، عندكم عير شويه، تجربوا بها الطريقه. وكذلك الرز شوفوا كيفاش كيجي حبه حبه، وكذلك كيجي داك الجزر عطيه واحد اللون واحد اللذه اكثر. كنتمنى انني نكون فدتكم في هذا الفيديو. وإلا عجبكم الفيديو كما ديما ما تنساونيش في اللايكات والشير بين حبابكم وصحابكم. واللي باقي ما مشاركش في قناة عيوش ينزل ويشارك، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديال عيوش. وفي الاخير كنقول لكم مبروك عواشركم وبسلامة، ونهاركم مبروك. بسلامة.